احلى 100 مليون صباح على كل الناس وكل حبايبنا وكل الناس المشتركه عندنا وكل الناس المشتركه عندنا. زي ما جينا قلنا قبل كده صلي على النبي وصبعك الجميل اعمل لنا لايك واشتراك وشير عشان يجي لك كل فتره. الكلب اللي بيبقى شغال معاك لازم تطلعه بره في الشارع عشان الكلب يتاقلم، وزي ما بنقوله مثلا يسيع شويه يشوف الناس يشتغل على اي حاجه بره في الجو، لان في كلاب بتيجي تشغلها في المكان بتاعها تطلع بره الكلاب بتبقى قلقانه بتبقى خايفه. النهارده كده هنجربه. يلا بت امشي يا بت، بت روحي هناك يا بت، احنا مش شغالين. يلا النهارده هنطلعنا سيمبا كده اهو، هنشغله كده من بعيد لبعيد نشوف عمر كده اهو لما يقرب عليه يرجع لورا يحرك الكلب يبقى الكلب ايه شغال. صح يا سيمبا؟ جدع جدع. يلا كده خش يا عمر كده ورينا. امسك يا سيمبا. امسك يا سيمبا. ايوه كده جدع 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 يا سيمبا. ارجع ورا بقى كده، ارجع ورا، ارجع ورا كده. ايه شغل كده من بعيد. امسك يا سيمبا يلا. امسك يا سيمبا. امسك امسك يا سيمبا يلا. طبعا بنخلي عمر كده بص اهو يشتغل ايه من بعيد لبعيد كده. امسك يا سيمبا. امسك كده. جدع جدع شاطر شاطر. ايوه روح كده بعيد. ايوه كده اهو ابعد ابعد ابعد. ايوه كده اهو. ايوه كده ايوه كده ماشي. ها ها امسك يا سيمبا يلا. امسك يا سيمبا. جدع جدع جدع. هات كده البلاستيكتين كده برضه نشغله كده شويه بالبلاستيكتين. جدع يا سيمبا شاطر يا سيمبا. لازم اول ما الكلب يجي يشتغل لازم انت تشجع الكلب عشان الكلب يبقى فرحان. طبعا بص هو باصص على عمر هو في ايه. الله الله شفتوا الاكروبات دي. امسك يا سيمبا. ايوه كده ايوه كده ايوه عايز اسمع كده اهو. ايوه سخن جسمه. ايوه كده وتحرك يمين وشمال يا بابا يمين وشمال، ويا رب تديله فرصه عشان الكلب مثلا يمسك ينط يعلى. احسن احسن. يلا امسك الثانيه امسك الثانيه اهي اهي الثانيه اهي. ايوه بابا مالك يا بابا. امسك يلا سيزا. سيمبا احسن. امسك يلا امسك اهو يلا. يا رب ضربه وارجع ضربه وارجع. اهم حاجه يبقى معاك عيل شغال، لان لو معاك عيل مش شغال هيجنك. الله ايوه حلوه حلوه. الله حلوه قوي الحركه دي. انت عملتها ازاي يا ابن الايدي؟ ايوه كده امسك يا سيمبا امسك يا سيمبا. امسك يلا امسك الثانيه امسك الثانيه بسرعه الثانيه بسرعه. ها امسك يا سيمبا يلا. ايوه كده جدع. اهم حاجه كده اللي الكلب يعمل ايه؟ الكلب يبدل، هو ده اهم حاجة. امسك يلا يلا يمين وشمال يا عمر. اعمل يا عمر الحركة الجميلة اللي انت عملتها دي تاني. يلا يلا ايه اللفة دي جميلة قوي. ايوه بس ايوه خش على الكلب بابا اضرب الكلب. امسك يا سيمبا امسك يلا. لا ده كده بقى جنان ده كده جنان. امسك يا سيزر امسك يا سيزر انا امسك يا سيزر انا امسك يا سيزر. جدع انا ولا بحر انا ايضا. جدع جدع. خلصنا بره الكلب شويه اللي بره ودخلنا جوه. طبعا طلعنا الجرو الصغير. طبعا الجرو الصغير لازم يطلع يقعد كده هو يلعب شويه، ولازم توقف جنبه كلب في شراسه عشان الكلب يتعلم منه شويه. لكن طبعا لازم اول اسبوع او اول مثلا اربع خمس ايام يبقى الكلب بيطلع ويلعب بس عشان يتعرف ويشوف بيعمل ايه. جدع يلا احسن. امسك شغل كده عشان الكلب الصغير كده نشوفه. ولا ليل ايه ده. امسك يا ليل. بص هنا بقى بيعمل ازاي. امسك يا ليل. انا بنشغل كده الكلب قدامه عشان هو يعمل ايه يشوف بيعمل ايه. طبعا هو هنا في البطيخه خالص اهو زي ما انت شايف اهو اهو اهو. مالك ومال المشايه اهو. ماشي تعالى بقى كده اهو شد شدتين كده. امسك يلا امسك امسك يلا. طبعا كل ده هو بيلعب الكلب. امسك
بقى زي ما انت شايف كده لازم كده اهو. اللي انت هتعمل ايه؟ يا دوبك تديله قرصات عشان الكلب ايه؟ يشد نفسه ويبقى من تيبه. كل اللي بيعمله ده لسه لعبه. احسن اه. بابا بابا انا عايزه يهوى ومش شرط يعض، هو لسه مش هيعض. طيب يا بابا اشتغل بقى معاه يمين وشمال. هو مش شغال بالريموت او بالحجر، ده كلب لسه بنشغله. امسك يا لوم، امسك امسك. طبعا الكلاب اللي بتبقى صغيره، في كلاب بتبقى دمها حامي وفي كلاب بتبقى كده هبله زي ما انت شايف كده. امسك يا تعالى كده هنا، سيبه شويه، سيبه كده وقرب هنا اهو. امسك يا لوم. طبعا احنا بنشغل ده ليه؟ عشان رجليه ورمه مع الابره. كلب يبقى ايه برضو ما يهمتش. ما يا رب يفلت ويعضك، مش انت اللي ربطه؟ بس يلا تعالى على الاسود كده اهو. يلا ليل، ايه ده؟ امسك يلا. تعالى بقى مو هو اهو، وهو عاتي ظهره اهو. يا ابني سنانك، سنانك هتتكسر. عايز يطلع طالما في حد بره. بص الكلب مش قادر، مش قادر. يلا يلا عشان نخش نكمله نظافه. امسك يلا، امسك يلا جدع. احسن جدع جدع، ايوه كده جدع جدع اهو اهو اهو. الحمد لله اهو اتنرفز. احسن احسن جدع يلا احسن، ايوه كده. شاطر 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 يا ابني، حرام عليك يا ابني، سنانك هتتكسر يا ابني، سنانك هتتكسر. هنا بقى كان لازم ان انا اطلع رعش وادخل الكلاب بقى كلها، اطلعه شويه لان خلاص الكلب هيدغدغ الدنيا وهيكسر سنانه عشان القمر واقف برضه. فكان لازم ان انا اطلعه بقى يشتغل ايه شويه كده اهو برضه، يفرفش على نفسه. فطبعا هنشغله كده زي ما انت شايف كده اهو، هربطه وقمر قدامه بقى بيتنط عشان الكلب برضه يطلع الثقه بتاعته. لان الكلب عايز يلتهم اي حد، فمفيش حد قدامنا غير عمر وربنا استرها.